ليه ليه شو؟ هي معنا شاهد من ركن الدين مباشرة. اليوم الأحد 1/4/2000. ايه تمام. طيب شو صار هلا؟ ليش العالم متوترة هلا؟ طيب كم باص الطريق؟ هلا اجى شي 10 سيارات مداهمة سريعة، مليان قناصات على السطوح، قناصات في شي 4 5 على السطوح المدرسة قدام القسم على القسم. تمام. وما صار من هلا جثة الشهيد رضوان دقوا. تمام تمام. والله معنا. ان شاء الله ماشي، يعطيكم العافية يا شباب، منصورين ان شاء الله. الله اكبر.